وهادي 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 وحتى هادي. هادو كاع مشترياتي انا وصاحبتي لهذا رمضان. اروح نوريكم كاع شرينا. الاخرين كاع وخرتهم من تم. نبدا بهذه الكبيرة ونوريكم كاع فيها. اول حاجة شريتها هي هذه، هاد ال porte-épices. شوفوا شحال شابه و cute، وكون نقول لكم ال prix تاعها ما غاديش تامنوني. شريتها ب 37000 ولا 38000، والله هذا ما كان. شوفوا كي شابه وتربد بزاف و cute. هادو كاع المشتريات شريناها من بونيف، من عند centre commercial كوناني. راه داير les promos وراه عجبتني سلعته هاد الخطرة بزاف، والله ما publicité ولا. المهم عجبتني سلعته قلت نقول لكم عليه. الحاجة الزاوجه، رمضان ça veut dire عباده. بغيت نشري هاد الحامل المصحف، هادو الصغار surtout pour les enfants، عجبوني. وشحال ال prix تاعهم؟ شحال؟ 10000. واه 10000، 10000. En plus عجبوني هادو، ندير فيهم par exemple tacos، des hamburgers وكاع. شريت منهم ربعه على حسابنا. شحال؟ 5000. هذا ما كان، 5000 الواحد، ربعه جاوني 20000. زدت شريت هاد les bouteilles هادو الصغار تاع ال jus، شريتهم ب 10000، شريت ربعه. رغم ملاح هكا ديري فيهم تقديمات وكا، تعرفوا حنا نبغوا ننوعوا شوية. زادت صاحبتي شريت هاد les bols، شريت منهم 12 normalement ليها والماماها، شريتهم 6 ب 45000، هي عجبوها هكا في ال doré. زاد شريت هاد les plats هكا، les assiettes plats مع les assiettes creuses تاعهم. Les assiettes creuses دارو 10000 وال plats دارو 15000. تاني شريت 6 في 6، même تقد تحطهم هكا مع هاد الغرافه ال doré، وهي دارت service à table. شوفوا شوفوا كي شابين. شوفوا انا اكثر assiettes عجبوني هما هادو. هادو ثاني ماشي تاوعي، زعما تاع صاحبتي، بصح عجبوني بزاف. هادو يديروا 45000، ثاني شريت منهم 6 parce que normalement عندها service à table يشبه لهم، c'est pour ça بغات تزيد تماريه معاهم. ان شاء الله تكون عجبتكم partie 1، نتلاقاو في ال partie 2. ما تنساوش ديروا les j'aime و abonnez.